à chaque fois où j'ai aidé le virus, il devient de plus en plus résistant. D'accord? De façon à ce qu'il essaye de. Que je le, les défenses à l'organisme mettent des chalets. Et donc, à chaque fois, il voulait khater acteur. En termes de scanner, il y a des lésions qui dépassent les 50-75%. Un tel hala marah sahla kamel. Cette khatra, on a vu qu'il y a de plus en plus de jeunes, chabab, rahom tqasou fi halat khatira. هذا أدى إلى أن لي لي دو ريانيماسيون بداو يتعمروا. في هاد 15 يوم هادو لاحظنا دي سوجي جان. كي يقول لك دي سوجي جان سي تادير سي با سي با دو سي با 30 ans. سي دي موان دو 60 ans. الناس مازالها في القهاوي à deux, à quelques centimètres, mais j'ai à quelques mètres, à quelques centimètres. الناس دوك ولا تسلم ولا تخمس روحوا شوفوا عند التجار الناس اللي راهي تبيع رانا نشوفوا خلاص بلي الناس برا باش تلبس لابافيت ما راهش راهم العوده ولاو التجمعات شغل كلي ما درنا والو اي دونك ا شاك فوا سي لي ميم زيرور اي ا شاك فوا كي نحيو لي موايان دو ديستانسياسيون تجي اون نوفيل فاك تخيلوا لو كامل دوك السبيطار يولي كوفيد كنا جزنا على هذه المرحله جزنا على هذه المرحله ماناش حابين نلحقوا ليها سينو لي مرض مساكن اللي عندهم امراض اخرى مستحيل يدخلوا واش من الحالات اللي نشدوا ما نقدروش نشدوا كل الحالات لحقنا لهنا باغ اكزومبل في الحمله الثانيه في لا دوزيام فاك لحقنا حتى 200 مريض في اليوم كاين هل كاين مستشفى اللي يقدر يستوعب 200 مريض يوميا سادة في 10 ايام نلحقوا 2000 مريض بزاف من هاد الاشخاص اللي مرضوا في الحمله الاولى زادوا مرضوا في الحمله الثانيه صادق كانت عندهم اونيميتي صح بصح ما كفات ما طولش في الوقت بالك 4 شهور بالك 5 شهور كاين لحقنا بعض الحالات وين شفناهم داروا 3 خطرات مرض الكوفيد